شنو هذا؟ هذا عبالك سبراي، هو deodorant، بس مرة دافوت من يم غرفة المكياج، انتي تحطيه على وجهك. ايش بيها؟ يجوز ورا ما تخلصين تحطين هيجي. صحيح، ايه، هذا ال setting spray. حتى تثبت الامور. هذا شنو؟ لا تقرا. ما قرأت والله، بس هذا هم مبين deodorant. ايش طلعت هاي؟ هذا primer تحطه قبل ال foundation. زين، شلون شكله هو يعني؟ كريم عادي، لو هيك تفتحه. عبالي هيك. هيك وتحط. هذا شنو؟ هذا مال inhaler، والله شكله inhaler. الفتحة، شوف. حمو حمرا هاي، شفتك خام هالكبر، هاي هنا مال الخدود. شفتك تحطين هيك دوائر دوائر، مو؟ وبعدين تستعملين، مو هذا هو هذا شنو؟ Huda Beauty. شو، خلينا نفتحه. دخل. ما ينفتح. شو هذه قوة هذا، يعني تحطين فرشة وتلونين. شنو؟ من وين؟ وين بالضبط؟ خدود. غلط. لا، جوا عين، فوق العين. فوق العين، عافية. بل بل. هي واحدة من هذول. هذا شنو؟ حمرة هاي. حمراء؟ لا، مو حمراء. هذا تحطه على الخدود. هذا على blush. الخدود. اي. منقع هواية هذا. إي عادي، liquid blush.